السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. أتمنى أن تكونوا بخير. هذا ممكن تقولوا امتحان كنترول فرض بالنسبة لمستوى ثالثة إعدادي مسلك دولي. حاولت نصيبه بالزربة لأن مع الوقت وداكشي ما كانش عندي الوقت. حاولت نصيبه بهذه الطريقة، صراحة ما عرفتش واش يعجب شي وحدين ولا لا. ماشي بالطريقة اللي كندير دايما، الطريقة اللي كنخدم بها. اليوم درت فقط يعني خديت امتحان ما مصححش وصححته انا وغنوريكم التصحيح، يعني بحال هكا مثلا باش تفهموا كيفاش. فهذا مثلا التمرين اكزرسيس يعني غنبداو بحال هكا، غنقرا لكم التمرين، غنطرح لكم اسئله نتوما تخرجوه، ومن بعد غندوز انا وغنشرح التصحيح يعني هكا، يعني التمرين مصحح مباشره، وفقط غنبقى نشرح الاجوبه كيفاش توصلنا لهم. فوالا، اذا غنبداو بالنسبه قلنا هذا بالنسبه لثالثه اعدادي، يعني ماشي المستويات الاخرين. اذا اكزرسيس 1 تيقول complétez les phrases en utilisant les mots suivants. عندكم كلمات هنا: monoatomique, noyau, matériaux, électrons, corps, nuage électronique. بالمناسبة هذا الامتحان هذا أو هذا الفرض هذا بالنسبة لجوج دروس الأولين اللي هما exemple de quelques matériaux utilisés dans la vie quotidienne، والثاني اللي هو matériaux et électricité. المهم نكمل. عندكم كلمات خصكم تعمروهم هنا. اذا شنو غنديرو؟ غنبقاو مثلا غنجاوب على شحال من تمرين. اذا غنقراو واحد جوج، غنقراو السؤال الاول والسؤال الثاني، عاوتاني ندوزو نشوفو التصحيح ديالهم، عاوتاني ندوزو لثلاثة أربعة، كل جوج اسئله نديرو لهم التصحيح ديالهم هكا. اذا كومبليتي لي فراز اون يوتيليزون لي مو سويفون. كنعاود من الاول: مونو اتوميك، نويو، ماتيريو، الكترون، كور، نياج الكترونيك. وعندنا الجمله هي: l'atome est composé d'un aidé au mouvement autour du noyau en formant un. On peut fabriquer le même avec différents plats en verre, plats en céramique, plats en plastique. L'ion provient d'un seul atome et appelé شي حاجة. Voilà, Canada question 1. Question 2. Donnez une définition scientifique pour les mots suivants: un anion, un cation. إذا عندكم هذا هو l'exercice 1 فيه جوج ديال الكلمات، وعندكم التمرين الأول. نتوما ما عليكم هي أنكم تخرجوا التمرين، ومن بعد أنا داك الساعات شنو غندير؟ غندوز مباشرة للتصحيح. ممكن دير سكرين شوت ولا تحبس الفيديو، تخرج التمارين، ومن بعد ديك الساعة تشوف تقارن التصحيح اللي درت أنا مع التصحيح اللي درتي نتايا. إذا ندوز دابا مباشرة للتصحيح، يعني غالبا غيكون اللي دار داك السكرين راه دار سكرين. ليكزيرسيس 1 عطاني لي مو هما هادو. اذا الاجوبه دابا هما الاجوبه غيبانوا قدامكم، ولكن غنحاولوا نناقشوهم. لاتوم اي كومبوزي دان نويو. اذا حنا كنعرفوا بان لاتوم كتكون من جوج حوايج. شنو هما دو زيليمون، هما لو نويو و لي زيليكترون. اذا لا ريبونس غتكون ان نويو et des électrons en mouvement autour du noyau en formant un nuage électronique. يعني داك لي زيليكترون اللي تيكونوا تيدوروا على النويو تيصايبوا لنا واحد النياج كنسميوها النياج الكترونيك. الجمله الثانيه: on peut fabriquer le même corps، يعني تنقدروا نصنعوا نفس الجسم من مجموعه المواد مختلفه avec différents matériaux. بحال دابا ممكن نصايبوا بلا ديال اون فير ديال الزاج، ممكن نصايبوهم ديال السيراميك، ممكن نصايبوه بلاستيك الى اخره. ليون provient d'un seul atome et appelé ion monoatomique. فوالا كانوا هذوما الكلمات اللي خصهم يكونوا في بلاصتهم، يعني حتى شي حاجه ما خصها تكون في شي بلاصه اخرى. 2. Donnez la définition scientifique pour les mots suivants. إذا عندي un anion. شنو هو un anion؟ L'anion est un ion négatif. إذا هو أيون négatif، يعني لا شارج ديالو غتكون négatif. Résulte lorsqu'un atome a gagné un ou plusieurs électrons. يعني ملي كيكون عندنا un atome qui gagne واحد لو نومبر دي زيليكترون 1 و 2 و 3 تتحول لنا لان نيون. هذاك النيون كنسميوه ان انيون. ان cation est un ion positif résulte lorsqu'un atome a perdu un ou plusieurs électrons. يعني العكس، واحد فيهم il gagne، l'atome quand il gagne il devient un ion négatif كنسميوه anion. L'atome quand il perd des électrons il devient un ion positif كنسميوه cation. فوالا كانوا هذوما جوج الاسئله اللي كانوا عندنا. نرجعوا ثاني للتمرين. خرجنا اكزرسيس 1 اكزرسيس 2. غنخرجوا اكزرسيس 3. اكزرسيس 3 بوحدو لانه طويل وفيه طابلو. كومبليتي لو طابلو. عندكم لو سامبول دو لاتوم، كاين الكلور وكاين البلومب. لو نيميرو اتوميك هنا عطاوني 17. عطاوني هنا لو سامبول دو ليون هو سي ال موان. عطاني لا شارج دو نويو دو لاتوم ما عرفتش. لا شارج دي زيليكترون دو ليون، ركزوا مزيان على الكلمات اللي كاينين هنا. لا شارج جلوبال دو ليون.
فوالا بالنسبه للبلومب عطيني لا شارج دو نويو ديال لاتوم وعطيني لا شارج جلوبال ديال ليون كامل. هادو هما المعطيات اللي عندي، وقال لي السؤال خصك تعمر انت هاد لو طابلو كامل. فوالا اذا هادشي اللي كاين. كيفاش غنديرو نعمرو؟ ضروري خصك تكون فاهم مزيان الدرس ديال لي زاتوم وليزيوم. طبيعه الحال انا غندوز للتصحيح، يعني ممكن تكون انت خرجتي التمرين بشويه عليك وديك الساعه تكمل معايا التمرين. اذا بالنسبه للسائل قلنا لو سامبول، انا الاجوبه كاملين دايرهم بالاحمر يعني باش تنعرف انا شنو هما التصحيح اللي درت. لو نيميرو اتوميك عطاوني 17. لو سامبول ديال ليون عطاوني السائل موان. دابا انا كمطلوب مني نعرف لا شارج دو نوايو دو لاتوم. دونك عطاني لو نيميرو اتوميك هو زد مباشره نقدر نعرف منه لا شارج دو نوايو. علاش؟ حيت لا شارج دو نوايو سوا لاتوم سوا ليون، ولو كان قال لي هنا لا شارج دو نوايو دو ليون راه بحال حيت لا شارج دو نوايو ما تتبدلش. عندي لو نيميرو اتوميك هو 17 تندير هو بلس. علاش بلس؟ لان لا شارج دو نوايو دائما لو نوايو تندير له بلس. زد هو 17 تندير 17، وبما انني تنحسب لا شارج تندير او. راه الا درت هي مثلا بلس 17 وما درتيش او راه خطا، ضروري خصك دير بلس 17 او كامله. لا شارج دي زيليكترون دو ليون، هنا كاين بزاف اللي ما يجاوبش عليها او ما يعرفش او يقدر يدير شي رقم اخر من غير هذا العدد اللي هو موان 18 او. علاش ناقص 18؟ اذا نجاوبوا علاش. اولا ناقص. علاش ناقص؟ لان عندي دي زيليكترون، دائما ملي كيكونوا لي زيليكترون في لا شارج غتكون موان. بما انني تنحسب لا شارج اذا تندير او، ولكن 18 منين جبناها؟ غنرجعوا. هو مي كان السائل اتوم، مي كان اتوم كان عنده 17. هذا لو نيميرو اتوميك، لو نيميرو اتوميك هو لو نومبر دي زيليكترون اللي كاينين في الاتوم، وهو لو نومبر دي شارج بوزيتيف اللي كاينين في لو نوايو. دابا حنا ماشي شغلنا في لو نوايو، سالينا معاه مشينا لي زيليكترون. مي كانت اتوم كان عندها 17. هاد 17 كتعني العدد ديال لي زيليكترون اللي غيكونوا في الاتوم. كان عندها 17، ولكن داك لاتوم من تحولت ولات ايون ولات انيو سال موان. هنا هاد موان كذاني الى غانيي ان الكترون، لان ما كاينش شي رقم. كون كان شي رقم غتكون الى غانيي داك لو نومبر دي زيليكترون. اذا موان كذاني الى غانيي ان الكترون. شكون هي لاتوم؟ يعني لاتوم كان عندها 17 و الى غانيي ان الكترون. كان عندها 17 وربحت اكتسبت واحد الالكترون. شحال غيوليو عندها؟ 18. يعني هذاك الايون دابا اللي غيكون عندي غيكون عنده 18 الكترون. دونك لا شارج ديالو غتكون هي موان 18 او موان 18 او. لا شارج ديال ليون تنجمعهم تندير يا بلس 17 او موان 18 او. الا جمعت هاد 17 بلس 18 كتعطيني موان 1 او. ولا تنمشي لو سامبول ديال ليون، وراني شرحت في الدرس كيفاش تنخرج لا شارج هي من لو سامبول. عندي موان تندير موان وتنزيد واحد لان هنا راه كاين واحد ما تنكتبوش، وتندير لا شارج اون او. فوالا نمشيو دابا للبلومب. البلومب كنعطاوني هنا بلس 82 او و بلس 2 او. هادشي اللي عطاني لا شارج دو نوايو وعطاني لا شارج ديال ليون، وانا خصني نعرف داكشي كله اللي بقى. غنبدا بلو نيميرو اتوميك. دونك عطاني لا شارج دو نوايو هي بلس 18 بلس 82 او. اذا انا كنحيد ديك بلس وكنحيد او كناخذ هي لو نومبر. هذاك لو نومبر هو لو نيميرو اتوميك، حيت لا شارج دو نوايو سهل نخرج منها لو نيميرو اتوميك هو ديك العدد. اذا داك العدد هو 82. اذا كناخذ 82 هذا هو لو نيميرو اتوميك. غنخلي لو سامبول بلاتي حيت دابا ما يمكنليش نعرف صراحه. اذا غنجاوب على هذه وغنخلي هذه وغنمشي نجاوب على هذه. حتى هذه اللي بديت بها راه مشكله. اذا غنمشي نشوف لا شارج جلوبال ديال ليون. عطاني بلس 2 او. هاد بلس 2 او شنو كتعني؟ كتعني بلس هذه لا شارج ديال ليون كتعني بلس الى بيردو 2. شحال ديال لي زيليكترون؟ 2. الى بيردو 2 زيليكترون. دونك هذا الرمز هذا تعني بلس 2 الى بيردو 2 زيليكترون. دونك انا كان عندي كنوايو كان عنده 82 الى بيردو 2. الى بيردو 2 donc elle va devenir 80. donc la charge des électrons est moins 80 E. غندوز لو سامبول دو ليون. لو سامبول دو ليون هي بي دو بلس. منين جبت هاد دو بلس؟ من هنا راه ممكن ناخذها من لا شارج ديال ليون. دونك عندي بلس 2 تنرجعها هنا دو بلس نحيد هي كنقلبهم. هادي راه درناها كيفاش نعرفوا لو سامبول من لا شارج والعكس. 4
Classez les mots suivants selon le tableau. تمشيو للتمرين بعد. تمشيو للتمرين شوفوا التمرين شنو فيها. إذا 4 classez les mots suivants selon le tableau ci-dessous. عندكم tricot, fer, voiture, cuivre, plastique, bois. هادو هما الكلمات اللي كاينين. tricot, le fer, الحديد, voiture, cuivre, نحاس, plastique, le bois اللي هو الخشب. خصني نعمرهم يعني ماشي كاملين، يقدر يكونوا كاين شي بلاصه تقدر تبقى خاويه. شكون فيهم لي انكور، شكون فيهم لي ان ماتيريو، وهذاك ماتيريو واش من بارمي لي ميتو، واش بارمي لي فير ولا بارمي لي ماتيير اورغانيك. هنا لي فير ولا سيراميك، كاين اللي داروا سيراميك في الكور. ما علينا. اذا انا ناخذ تريكو فير فواتور، خصك كل وحده ديرها في بلاصتها. يلا نشوفوا كوريكسيون شنو اللي درنا. فوالا. اذا بالنسبه للتريكو سي ان اوبجي، الوغ سي ان كور، نكتبوا هنايا لو فير. Le fer, c'est un matériau parmi les métaux. يعني كينتمي les métaux. Donc نكتب le fer هنايا. La voiture c'est un corps, c'est un objet. Le cuivre aussi c'est un matériau. ولا بغينا نحدو مزيان هو les métaux, parmi les métaux. Donc le cuivre يكون مع le fer. Le plastique كينتمي les matériaux اللي هما organiques. Donc plastique جاي مع les matériaux organiques. Le bois aussi matériaux organiques. Les verres ou les céramiques ما عطاني حتى وحده. Voilà, c'était le tableau. On passe à l'exercice 2. L'exercice 2 qui est le numéro atomique du zinc et Z est égal à 30. هذه المعلومة. صافي. عطاني zinc وقال لي Z كتساوي 30. 1. Question 1. Déterminer le nombre des charges positives du noyau de sel. شحال هو العدد ديال لي شارج اللي غيكونوا في لو نوايو. لو نوايو عطاوني هما Z، قالوا لي Z كيساوي 30. دونك شحال من شارج بوزيتيف غيكونوا في لو نوايو. 2. Calculer la charge du cortège électronique de cet atome en coulomb. يعني calculer la charge des électrons بالكولوم. 3. Déduire la charge globale de l'atome du zinc. إذا نجاوبوا على 3 الأسئلة. يلا باش نمشيو شوية بشوية. إذا عندكم 1 2 3. عطاني لو نيميرو اتوميك وعطاني 3 الأسئلة. Déduire la charge globale يعني د l'atome كاملة. فوالا. إذا ندوزو نشوفوا لا كوريكسيون شنو غيكون فيها. هذه اصلا هو التمرين لا كوريكسيون. اكزرسيس 2 قلنا لو نيميرو عطاني ديتيرميني لو نومبر دي شارج بوزيتيف. لو نومبر دي شارج بوزيتيف انا عطاني زد، زد كيساوي 30. دونك زد هو لو نيميرو اتوميك ريبريزونت سوا لو نومبر دي الكترون دو لاتوم soit le nombre des charges positives dans le noyau. إذا هو قال لي شحال هو le nombre des charges positives dans le noyau أو du noyau هو 30. صافي عطاني 30. إذا نجاوبو 30. 2. Calculer la charge du cortège électronique en colombe ديال l'atome. La charge des électrons. هنا la charge ديال les électrons تنديرو هي موان. القاعدة هي موان ZE. موان ها هي Z هو 30 يعني 30 موان 30 او، ولكن هو قال لي بالكولوم. اذا غنحول داك او. هنا في المعطيات كنخصهم يقولوا لي او شحال كتساوي. هي موان 30 فوا 1.6 فوا 10 على بويسونس موان 19 كولوم. هادشي كله الا حسبتي، انا ما خليت هادي، حسبت غير هادو بجوج. 30 في 1.6 جاتني هي 48. اذا هي موان 48 فوا 10 على بويسونس موان 19. قدر إلا حسبتها بالآلة الحاسبة تدير لك داك الكتابة العلمية، يعني غتعطيك 4.8 ولكن 10 أس ناقص 18، يعني باش كتكتب لك كتابة علمية وصافي. هما بجوج بهم صح. سؤال 3. سؤال 3 ما درناش. إذا ندوزو نشوفو لا كيسيون 3. لا درنا سؤال 3. سؤال 3. ديدوير لا شارج جلوبال دو لاتوم. اذا لا شارج جلوبال دو لاتوم تنجمعوا لا شارج دو نوايو ولا شارج دي زيليكترون. واخا هما ما عطاونيش اصلا لا شارج دو نوايو، ديجا انا عندي زيت، يعني لا شارج دو نوايو هي بلس 30 او، لا شارج دي زيليكترون هي موان 30 او. اذا غنجمعهم بجوج تعطيني زيرو، حيت ديجا اصلا لاتوم خصك تكون عارف بان لاتوم توجور نوتر، لا شارج الكتريك ديالها كتكون كتساوي زيرو. فوالا كان هذا التمرين ندوزو سالينا بي. نجاوبو على بي فيه واحد و سي فيه جوج، هي هذيك بي. المهم نجاوبو على بي و سي. بي ساشون كو لا شارج جلوبال ديون دو زانك هي كيو ديال ليون. عطاوني لا شارج ديال ليون، هذا كيتعتبر من بين الاسئله اللي صعيبه وما تيجاوبوش عليها التلاميذ صراحه. عطاوني لا شارج ديال ليون قالوا لي هي بلس 3.2 فوا 10 على بويسونس موان 19 كولوم. السؤال quel est le type de cet ion؟ ماشي هذا اللي قصدت، هذا راه اصلا نقدر نجاوب عليه بسهوله. détermine le type يعني واش سي ان كاسيون ولا سي ان انيون، واحده فيهم. déterminer la charge هذا اللي قصدت سي. déterminer la charge du zinc en fonction de la charge élémentaire E. la charge ديال ليون هو ديجا عطاني لا شارج، هي قال لي لا شارج ديال ليون
ولكن هو عطاني بالكولوم وقال لي رجع انت حسبها او بلا شارج اليمونتير. اذا الا كانت عندي انا لا شارج بالكولوم كيفاش غندير نرجعها بلا شارج اليمونتير او؟ يلا نجاوبوا على نكملوا جوج قلنا حتى جوج. conclure la formule chimique de cet ion. اذا شنو غتكون الصيغه ديال لا فورمول ديال داك ليون ديال الزنك مي غيتحول ويولي ايون؟ شنو غتكون لا فورمول ديالو؟ فوالا اذا هادو هما ثلاثه الاسئله ندوزو نشوفوا التصحيح ديالهم. قلنا sachant que la charge globale ديال ليون هي Q كتساوي plus 3,2 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. Donc il a بغينا le type de cet ion. Le type réponse c'est un cation. علاش c'est un cation؟ لان la charge du كاتب انا la charge du noyau. La charge de ليون هنا ماشي نوايو، هذه هنا غلط، هذه غلط، ما كايناش نوايو كاينه ليون. La charge ديال ليون est positive donc c'est un cation. يعني هاد الجمله الا قراها شي واحد يقول غلط، يقول هاد السيده كيخربق. Donc la charge c'est un cation car la charge de l'ion est positive. C. Déterminer la charge de l'ion du zinc en fonction de la charge élémentaire. هنا ما عرفتش واش تفهموا هذا السؤال ولا لا صراحه. اذا شنو غندير؟ تناخذ ديك القيمه اللي عطاني ديك زائد 3.2 في 10 أس ناقص 19 كولوم كناخذها كامله. هذه اللي عندي انا عطاها لي هو كيو اي كتساوي بلس 3.2 فوا 10 على بويسونس موان 19 كولوم. هذا هو المعطى. شنو تندير؟ تناخذ ديك القيمه وتنقسمها كامله على 1.6 في 10 أس ناقص 19. حيت الا كنا عندنا لا شارج ب او وبغينا نعرفوها بالكولوم تنضرب داك الشيء اللي عندي في 1.6 في 10 أس ناقص 19. يعني الا بغيت نرجع تنقسم على 1.6 في 10 أس ناقص 19، ولكن ديرها بين قوسين. في الآلة الحاسبة دير هادشي كله بين قوسين، وملي دير القسمة دير داكشي الاخر كله بين قوسين باش تجيك النتيجة صحيحة. اذا ملي غناخذوا هذه بين قوسين ونقسموها على الاخرى بين قوسين غتجيني هي بلس 2. النتيجة غتعطيك في الآلة الحاسبة غير بلس 2، ولكن انا اصلا كنحسبها بلا شارج اليمونتير يعني غنزيدها او من عندي. فوالا. 2. conclure la formule chimique de cet ion. اذا هنا من عرفت لا شارج ديال ليون هي بلس 2 او كنحيدو او داك لا شارج ديال ليون اللي هي بلس 2 هي اللي تعطيني لا فورمول ديال ليون. تنكتب زيت ان وتندير 2 بلس. يعني الا عرفت انا لا شارج غنعرف لا فورمول ديال ليون. دي وصلنا للدي. دونك بالنسبه للدي لا فورمول شيميك دو ليون فوسفات اي بي او 4 3 هنا كاينه 3 ناقص. Calculer la charge de cet ion en collant. E. L'ion est monoatomique ou bien polyatomique. Voilà عندكم جوج أسئلة. عطاوكم لا فورمول ديال واحد ليون سميتو الفوسفات، وقال لكم في السؤال الأول شنو هي لا شارج ديال هاد ليون، والسؤال الثاني واش هو مونو ولا بولي. يعني هذا ساهل هاد التمارين صراحة ماشي شي حاجة اللي صعيبة. إذا بالنسبة لا كيسيون 1 كالكولي لا شارج دو سيت إيون كنشوف داكشي اللي مكتوب الفوق هنايا، داكشي اللي لتحت 4 ما عندي ما ندير بها، انا تهمني ديك 3 ناقص. اذا تندير ناقص لان كاينه ناقص، تندير 3 وتنزيد او. دونك هي ناقص 3 او هي ناقص 3 في 1.6 في 10 أس ناقص 19 حيت هو قال لي بالكولوم. تنحول داك او للكولوم تنضرب في 1.6 في 10 أس ناقص 19. دونك هي موان 4.8 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. ولا كيسيون اللي من بعدها او سيتي ليون اي مونو اتوميك ولا بولي، وراه تيبان فيه بزاف، فيه بي فيه او 4 ديال او دونك بولي اتوميك. Voilà, c'était l'exercice 2, la fin de l'exercice 2. Maintenant l'exercice 3. Je vais vous l'exercice, l'exercice 3. Dans un documentaire sur la télé, Mohamed a entendu qu'il y a plusieurs types de plastique. يعني محمد سمع بأن كاين بزاف الأنواع ديال البلاستيك. Chaque type est utilisé dans la fabrication des différents corps comme le cas de la bouteille de l'eau minérale. يعني سمع بأن كاينين بزاف الأنواع البلاستيك كيستعملوهم باش كيصنعوا القراي إلى آخره. Qui est constitué de 3 types de plastique différents. سمع بأن ديك القراي ديال الماء تيتصنعوا من 3 الانواع البلاستيك. المهم هذا فقط نص. حنا كاين السؤال دوني لي نوم et leur abréviation de plastique que tu as vu dans le cours. قال لك شنو هما الانواع البلاستيك اللي شتي انت في الدرس وعطيني ديك الاختصار ديالهم بالحروف. اذا لو نوم ديال البلاستيك نوع البلاستيك اللي عرفتيهم 4 والاختصار ديالو بالحروف. كان هذا السؤال الاول. نجاوبوا على السؤال وديك الساعه نرجعوا للسؤالين بعد. فوالا اذا نمشيو لا كوريكسيون. لا كوريكسيون هو لو نوم عطاني الاول هو بولي ايثيلين حنا كنشوفوا ولابريفياسيون ديالو هو بي او. بوليستيرين هو بي اس.
بولي كلورور دو فينيل. هنا اللي كنتي فاهم الدرس الاول داك البارتي الاخرى ديال البلاستيك غتفهم هذا التمرين. بي في سي بولي ايثيلين تيريفتالات اللي هو بي او تي. غنجاوب مباشره دابا من التمرين، ما بقاش بزاف الاسئله. اخر سؤال جوج ساشون كون تروف دون لو، انا نحيد هكا ونخليه باش نجاوب نيشان. sachant qu'on trouve dans le bouchon de la bouteille minérale le symbole suivant. قالك ملي كتفتح داك الغلاقه ديال القرعه تلقى فيها هاد لو سامبول هذا داير هكا وفيه رقم جوج. السؤال هو donner le nom de ce plastique et dire comment distinguer ce type. يعني السؤال هو قلنا شنو سميه النوع البلاستيك اللي عنده الرقم 2 وكيفاش تنعرفوه، يعني كيفاش تنميزوه باش تيتميز هذاك النوع ديال البلاستيك. اذا بالنسبه للاسم ديال اللي عنده الرقم 2 اذا سميه هو لو بولي ايثيلين. وباش تنعرفوه كومون اون ديستانغ سو تيب كنعرفوه سو بلاستيك فلوت دون لو دوس، يعني هو ملي تديروه في الماء تيطلع فوق الماء. هذا النوع ديال البلاستيك اللي هو بي او. فوالا هادشي اللي كاين. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا شي شويه هاد الامتحان هذا او خدمتوا. المهم نتوما قولوا لي واش جاوبتوا على الاسئله كاملين ولا شنو هما الاسئله اللي جاوكم صعاب وما فهمتوهمش الى اخره. ونتمنى تعجبكم هذه الطريقه لان صعيب بالزربه صراحه بحكم ان ما كانش عندي الوقت. السلام عليكم ورحمه الله.